وهاد الطبق ديالي وجد. يلا طفيت عليه. باقي سخون. كيجي على هاد الشكل. انا قليت شوية السيبيا، غادي نزوق بها الطبق ديالي من الفوق، ديك السيبيا اللي شاطت ليا. نتمنى يعجبكم الفيديو وتعجبكم الطريقة ديال هاد الحوته هادي اللي طايبه في المقله. كتجي بحال اللي طايبه في الفران، يعني كل واحد عنده الاختيار. كتبقاي تراقبيها تقريبا طابت في داك الماء ديال الخضرة ديالها، ما احتاجيت ما زدت لا ما لا حتى شي حاجة، طابت الخضيره ديالي كاملة. صافي كنزوقها بهاد السيبيا اللي قليت. وما تبخلوش عليا بالدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم باش تعم الفائدة على الجميع، وتابوناو في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا باي جديد كنحطو في القناة. صافي وكيجي الطبق ديالي على هذا الشكل هذا. حوته طيبة على البوطه مع الخضرة معمره، كتجي على هذا الشكل هذا. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتشجعوني ب les likes les likes les likes اسفل الفيديو. وصلنا لنهاية الفيديو، ما عليا غير نقول لكم الى فيديو لاحق ان شاء الله مع وصفه جديدة. دمتم في رعاية الله والى اللقاء.